هلا متابعين، شلونكم؟ اليوم حنة خال احمد. وهنا جاي ارقص رقصة حلو لو لا؟ عليك يا رسول الله محمد. وهنا هاي الصينية مال الحنة بيها حلويات والحنة. هو بحبها خيعونه، هم عريس هم نشمي وهم ربع يزفونه، هي ويا وتتمنى هو بحبها خيعونه. تسمعون الغلولة الف مبروك قولوا له. وهذا الكيك راح نوزعه لأصدقاء خالو. قمر مرته. وهذا قاط خالو. يريد ذا مثل القمر مرته، هم عريس هم نشمي وهم ربع يزفون. هذا الخروف مال خالو. هي ويا. على مود نذبحه، جاي نلعب شوية وياه، وأنا وجهال خالتي راح يذبحونه بالعرس. أعطيناه ماي وأكل وأكلناه تونس. قالوا ألف الصلاة والسلام عليك يا رسول الله محمد. اللي يحبون بيحجون ويقولون هنياله، واللي يكرهون ما يقدرون واحدهم يجي قباله. هنا راح نروح نجيب العروسة من الصالون. هاي السجادات الزفة والعرس. يجي قباله، صار سنين تبكي العين يكسر قلبي اللي يشوفه، يهس ارتاح والهم راح، قصة حبه معروفة. يهس ارتاح والهم راح، قصة حبه معروفة. هم عريس من نشمي وهم ربع يزفونه، هي ويا وتتمنى هو. وهنا اتحركنا، وهاي سيارة العروس. قلبه وحلم بيها، حب وروح وعمر يسميها. ما تعرفون حبه شلون، ما تعرفون اسألوني، من تفوت قلبه يموت حيل يحبها صدقوني. ما تعرفون حبه شلون، ما تعرفون اسألوني، من تفوت قلبه يموت حيل يحبها صدقوني. قلبه يغار يشعل نار لما تحكي وي غيره، مو معقول صح ما يقول بس مبين الغيرة، مو معقول صح ما يقول بس مبين الغيرة. هم عريس هم نشمي وهم ربع يزفونه، هي هي ويا وتتمنى هو بحبها خيعانه. من وصيك نعرف انت تهواها تنسى الدنيا. هنا وصلنا للصالون، راح تنزل العروس. هاي اللي شافها قلبه وحلم بيها، حب وروح وعمر يسميها. هاي اللي رادها وهاي اللي تمناها، بنت الشيخ لابن الشيخ جبناها. هنا نزل العروس العريس، جاي نصفق ونرش من هذا البخاخ. نوصيك، نعرف انت تهواها، تنسى الدنيا كلها انت وما تنساها. وهسه راح نرجع للبيت. هاي الشافة قلبه وحلم بيها، حب وروح وعمر يسميها. هاي الشافة قلبه وحلم بيها، حب وروح وعمر يسميها. هاي الرادها وهاي التمناها، بنت الشيخ لابن الشيخ جبناها. ألف الصلاة والسلام عليك يا رسول الله محمد. أم عريس من أشمي وهم ربعه يزفونه، هم ربعه يزفونه، هي وياه وتتمنى، هو بحبها خيعونه، هو بحبها خيعونه. هم عريس هم نشمي وهم ربعه يزفونه، هم ربعه يزفونه، هي وياه وتتمنى، هو بحبها خيعونه، تسمعون الغلو. هنا نزل العريس والعروس، رشينا عليهم البخاخ. عرس العيد شاشيريد اذا مثل القمر مرته. وهنا نهاية الفيديو، لا تنسون لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس.